سمعت يعني الفيديو اللي تكلم فيه اخر كلام وليد الركراكي في مستودع الملابس قبل ما يخرجوا للفترة ديال الاحماء. راه ملي تسمع ذاك الفيديو اخاي سي الدين، شتي انت واخا تكون ما عمرك لعبتي الكره، دخل راه دمك تحطو في ال terrain، حيت عطاهم شي رسائل ما يمكنش. واللي زاد عجبني بزاف، ما هضرش كاع بالفرنسيه، هضر بالدارجة المغربية وكل شيء كيفهمه وكل شيء مركز، اداريين، الطبيين، اللعابه اللي في ال banc de touche. زاد اكثر من هذا، حط لهم la liste ديال les joueurs titulaires 11 ومعاهم la liste في ال banc de touche ومعاهم la liste ديال les blessés، وقال لهم هادو كلهم راه مشاركين في هذه الملحمة اليوم. الا بغيتوا تكملوا، بقات لنا سيمانه نكملوها مجموعين ها ال terrain. انا راه ما تتخلعني لا كاميرون، ما كتخلعني لا، انا اللي كيهمني هما نتوما في ال terrain، نتوما قادرين ديروا كل شيء. نتوما الا ما عندكمش الروح وما عندكمش القلب باش تدابزوا على قميص البلاد، ما عندكم ما ديروا معايا هنايا. هاد ال 11 اللي غادي يدخلوا غيعطيو اللي عندهم، هادوك les remplaçants غيدخلوا غيكملوا لكم الخدمه، وهادوك les blessés راه غنحتاجهم، غندخلهم حتى هما واخا blessés ويتقاتلوا معايا، وغادي تربحوا الماتش وغنربحوا وغنساليو فرحان.